السلام عليكم. عندي بزاف ما جيتكمش بالحكاياتي. هيا خياتي، جيتكم بواحد الحكاية مؤسفة للاسف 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 للاسف. الدنيا هذه، لا اله الا الله محمد رسول الله. واش نحكي يا خياتي؟ كاين اخرين جيراني في تيبازا، يقصد جيران والديه، جيران والديه في تيبازا. هذه نحلف عليها، نحلف عليها بوالله بوالله، غشفت العين وقف الرجل. تخيلوا وحده تاع دعاوى الشر، بعيد الشر، الله لا تربحها. هذا واش نقول انايا. عندها خوها وعندها خاوتها وعندها زوج خيات وخاوتها وزوج خيات متزوجين، وهي قاعدة في الدار، في عمرها كاش 48 49 سنة في عمرها. تخيلوا، وخوها يسكن معاه وباباه ويماها ميتين. تخيلوا، عندها الله يبارك اوجمو كبيره، ارضيه، سكنه ارضي، عندها اوجمه الله يبارك. هي براسها برك، براسها برك مديه ثلاث بيوت. هذه في l'étage، في السكنة ال deuxième، مديه زوج بيوت والكوزينه، ومديه la cour كبير معمر غير بالورد والشباحات في خرجه منا، ومديه. وزادت راحت واش تعطي لخوها؟ تعطلو بيت وكوزينه، بيت صغيرة وكوزينه فوضاوي. تخيلوا، بلي هو دارو مبنية غير بالزنك، غير بالزنك، ونحات البيوت، تعطلو بيت وحده صغيرة وطاتلو كوزينه. هذا واش تعطلو، كوزينه بنها بالزنك ثاني، بالزنك ثاني. مسكين بنها غير في la cour لي منا، مسكين بنها بالزنك المخلوق. وعنده طفله في عمرها كاش 18 ولا 19 سنه، وخوها زايد عليها ثاني في عمره كانت كاش 16 17. تخيلوا، يرقدوا مع يماهم وباباهم، اولاد خاوتها هذوك، وهي مديه كاع يتيك السكنة براسها، مديه الدار براسها. بصح علاه، علاه يا بنتي ديري هاك؟ هذا خيك وبن يماك وبن باباك وما قدر والو، ما اذكش. علاه رايحة تقسمي عليه في الدار وتدي في يا اختي براسك؟ ادي ثلاث بيوت وكوزينه ياسر عليك، والباقي يعطيها له. ورانا كاع راح نموتو وكاع رايحين لديك الدار، تدفني في وسط التراب. حتى وديت الاوجمو تدفني في وسط التراب، تدفني في وسط التراب، تروحي للمقبره، تروحي للمقبره. علاه سكارة؟ حتى ربي ما دخلش الزواج بصح ولا على حساب قلبك. ربي ما دخلش الزواج على حساب قلبك. انا نقولها لك، ربي ما دخلش الزواج على حساب قلبك. حرام عليك، هذا خويك وابن امك. هذه اسيدي ما تشفقش على مرتو، اشفقي على خوك. خوها زوالي مسكين، ما عندوش ما يتعشى ما يتغدى، مخلوق يخدم غير عند الشعب، نهار يجيب لقمة ونهار ما يجيبهاش. جابتها موراه وحاقده عليه ودات له كاع السكنة وعطات له بيت وكوزينه، بيت مغطيه بالزنك والبيت والكوزينه مغطيه بالزنك، ودات له خرجه واحدة ومسكين. علاه؟ واش راح دي منها يا بنتي الدنيا هذه؟ ما عليناش، ما حبيتش تخرجي معاه، قسمي السكنة على النص، ديتي نص وعطية النص، دبر راسو. عندك خاوتك خواتك الاخرين، عندها خاوت خواتها زوج متزوجين وخاوتها اثنين متزوجين، هذوك راحوا بديارهم وحدهم بعد عليها، وديت تسولي عليه. زعما دي حقره، واش معناتها؟ انا قلت لهم كلشي بكل صراحه، خوها جايح من الاخر، نضرب يماتي ماها بكت بلاصة في الحيط. علاه سما قاعد خوك عاقل تحقريه؟ شوفي خيتي، ولا نقولها شنو نقول، حسبي الله ونعم الوكيل، parce que هذه شافت العين، ما قالش قال واحد ما قال لي. والله ما تربحي، والله ما طلع عليه بنت الناس. باش نقولها لك، بالك تكبري دوكا في عمرك 48 49، تكبري وتطيح بيك وتطيح في شوكه وما تلقيش حتى نمد لك كاسمه. بس يبقى حتى واحد يكمل لك كاسمه، ما كاش اللي يرحمك بيه. قالك دير الخير وسايح ودير الشر وفكريه. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. واش نقول لكم، حسب الله ونعم الوكيل. هذه الحكاية شافت العين وقف الرجل، ما قعدت ما قال لي يا بنات عمي. هاي يبقاو على خير. او واش نقولوا، هاي في الصحة في الحصة القادمة ان شاء الله.